عليكم. اليوم غادي نشوفو الفيديو رقم 17 في الالكترومغناطيسم دون لو فيد. دونك اليوم غادي نتكلمو على الكونسيبت ديال الفلو دو شون مانيتيك. دونك لو فلو دو شون مانيتيك، دونك لو فلو دو شون مانيتيك شنو كيساوي الانتيغرال دوبل ديال بي فوا دي اس. Donc le flux de champ magnétique il représente le nombre de champs magnétiques qui passent sur une surface. Donc غادي نشوفوا les trois ديال les surfaces وغادي نحاولوا أننا نحسبوا le flux de champ magnétique à travers chaque surface. Donc DS toujours كتكون normal على la surface، soit كتكون في la direction في la direction. Dans ce cas on va le représenter comme ça. Voilà. Donc le flux de champ magnétique est toujours, le cas là, le flux de champ magnétique est toujours égal à l'intégrale double de le champ magnétique fois l'élément de surface ds qui est normal à la surface. Donc madame عندنا B و ds كيف كتلاحظوا في هذا لو كا عندنا B و ds parallèle، donc كنحيدوا لي فيكتور l'intégrale double ديال B fois ds. donc B في هذا لو كا عندنا uniforme، c'est-à-dire عندنا B est égal à constant. B est égal à constant، donc يمكن نخرجو من الانتجرال. donc تعطينا B الانتجرال دوبل ديال ds و الانتجرال دوبل ديال ds هو s هو لا سورفاس توتال ديال هاد لا سورفاس في لوكال الاولى. في la deuxième cas، donc toujours le champ magnétique total passe à travers cette surface est égal à l'intégrale double ديال B fois ds. donc كيف كنلاحظوا ان هنايا عندنا لونغل ان B و ds كيديروا بيناتهم واحد لونغل لي تيتا. donc كنديروا البرودوي سكالير كيعطينا الانتيغرال دوبل ديال B في الموديول ديال B في الموديول ديال ds في الكوسينوس ديال لونغل اونتر B et ds. donc B عندنا كونستون، كوسينوس تيتا كتدير كونستون تيتا ما كتغيرش، وكتبقى عندنا الانتيغرال دوبل ديال ds كتساوي اس لا سيرفاس توتال ديال هاد الجسم هذا. في لا تروازيام كا كيف كتلاحظوا ان عندنا لو شون مانيتيك بي و ليليمون دو سيرفاس دي اس بيربونديكولار، وكيف كنعرفوا ان البرودوي سكالير دو دي فيكتور لي هما بيربونديكولار كيساوي صفر. دونك لو فلو دو شون مانيتيك دون سو كا كيساوي صفر. فوالا. دونك كيف تعرضنا في واحد الفيديو اللي فات ان لا ديفيرجونس دو بي كتساوي صفر، وقلنا ان هادي يمكننا نحولوها كذلك الانتيغرال دوبل ديال بي اس est égal à 0 en utilisant le formule اللي كتقول لنا. donc la théorème اللي تقول ان الانتيغرال تريبل ديال ديفيرجونس ديال واحد الفيكتور، والفيكتور في هاد لوكا هي بي فوا ليليمون دو فوليوم تي في كيساوي الانتيغرال دوبل ديال بي فوا دي اس. وهاد لا تيوريم كتسمى لا تيوريم دو ستروغراتسكي، وهي التيوريم اللي يعني في المات عندنا في المات هاد لا تيوريم. donc en utilisant cette théorème كنبينوا ان الانتيغرال دوبل ديال بي فوا دي اس est égal à 0. كيف تكلمنا ان هاد الفورمول كتبين ان le flux de champ magnétique est un flux conservatif. وكذلك كتبين اوسي ان هاد الفورمول هو l'absence de charge magnétique. donc الا كانت عندنا واحد لا سيرفاس اللي هي فيرمي، donc بحال واحد السفير ولا سيلندر، donc كيف كتعرفوا ان ليليمون دو سيرفاس توجور تيكون بيربونديكولار على سيرفاس. donc لاحظنا واحد ليمون الانتيريور ديال هاد السيرفاس هادي، كنلاحظوا ان العدد ديال لي شون اللي كيدخلوا كيساوي العدد ديال لي شون اللي تيخرجوا، c'est-à-dire le flux de champ magnétique فواحد لا بارتي يكون بوزيتيف وفواحد لا بارتي يكون نيجاتيف. دونك هنا كيف كتلاحظوا ان عندنا لو فلو دو شون مانيتيك فهاد لا بارتي عنده لو ميم ديريكسيون كو دو اس، دونك هنا يكون بوزيتيف، وفهاد لا بارتي هادي لو فلو دو شون مانيتيك عنده اون سورس اوبوزي كو دو اس، اذا هنا يكون نيجاتيف. دونك فاش ندير لا سوم ديال لي دو فلو غيعطيني زيرو. دونك لو فلو توتال à travers une surface fermée ديال le champ magnétique كيساوي صفر. contrairement في لو كا ديال l'électrostatique en utilisant le théorème de Gauss فاش كنحطوا une charge اللي هي statique positif ولا négatif كنلاحظوا ان كاع لي شون سواء كاملين تخرجوا في لو كا ديال positif ولا كاملين تدخلوا في لو كا ديال négatif. دونك كنلاحظوا
أن le flux de champ électrique à travers une surface اللي هي fermée كيكون ما تيكونش نيجاتيف تيكون كيساوي Q intérieur sur إبسيلون 0. دونك دابا غنشوفو لو كا اللي هنا في هاد لو كا هادي فاش حسبنا لو شون مانيتيك لو فلو دو شون مانيتيك à travers une surface قلنا ان B est constant. دونك في هاد لو كا غيكون عندنا B n'est pas constant, B variable. Donc غادي نحسبوا le flux de champ magnétique à travers cette surface. Donc le champ magnétique est créé par cette fil de cuivre اللي كيدوز واحد le courant I كيف بينا في les vidéos اللي فات ان le courant un fil de cuivre passé par un courant qui crée لنا واحد le champ magnétique يعني الموديل ديالو كيساوي 0 I sur 2 πr. هذا الموديل كنحدوه en utilisant soit la théorème de Puy-Savart ou soit la théorème d'Ampère وهاد les deux cas شفناهم وحددنا. Donc le plus facile est la théorème d'Ampère. Donc قلنا ان le flux de champ magnétique كيساوي 0 I sur 2 πr. donc هاد الفورميشن اش تقول لنا؟ كتقول لنا ان لو بغينا واحد لو شون مانيتيك كبير خاص يكون عندنا لو كورون اللي تيدوز في هاد الفيل كبير وخاص تكون لا ديستانس فين باغي نكالكولي le champ magnétique تكون صغيرة, c'est-à-dire هنا le flux de champ le champ magnétique créé par cette fil variable. يعني كلما زادت la distance كلما le flux كيصغر. يعني كلما يعني le flux de champ magnétique يعني كلما زادت la distance كلما le champ magnétique كيصغر, c'est-à-dire le flux de champ magnétique تا هو تيصغر. Voilà. Donc شنو غادي ندير في هاد لوكا فاش تكون عندنا لو فلو دو شون لو شون مانيتيك يكون فاريابل؟ دونك كنختار واحد ليليمون دو يعني دو لونغور دي ار, ليليمون دو لونغور دي ار. ما تختارش ليليمون دو لونغور كوم سا, خاصك تختارو كوم سا. علاش؟ باسكو يعني الا لاحظتوا ان هاد دي ار هذا هاد ليليمون دو لونغور كامل يكون كيدوز فيه لو ميم شون مانيتيك parce que le champ magnétique dépend de la distance R. Donc le flux de la longueur كامل يكون كيدوز le même champ magnétique. Mais l'élément de longueur comme ça غيكون عندنا واحد le flux de champ magnétique variable. Donc كنقولوا ان l'élément de flux de champ magnétique à travers cet élément de longueur كيساوي B fois ds. Donc كنعتبروا كذلك ان B و ds راهما باراليل مع بعضياتهم, عليها كنحيدو لي فيكتور. مثلا كون خدينا ليليمون دو لونغور كوم سا ما يمكنش نطبقوا هاد القضيه هادي نقولوا دي في تيغال بي فوا دي اس باسكو بي فاريابل. ولكن في هاد لوكا خدارينا ليليمون دو لونغور كيدوز في لو ميم شون مانيتيك, دونك دي في تيغال بي فوا دي اس. دونك دي اس شنو كتساوي؟ دونك دي اس ديما كنعرفوا هي الطول في العرض. دونك الطول ديال ليليمون دو لونغور هو دي ار والعرض ديالو هو اش. دونك بي كتساوي دي ار فوا اش. Donc d'abord on regarde le flux de champ magnétique à travers la surface كاملة en intégré. Donc le flux de champ magnétique يساوي l'intégrale ديال l'élément de flux اللي هو l'intégrale ديال B dr fois H. Donc كيف عرفنا أن le champ magnétique créé par un fil de cuivre ou un fil infini كيساوي 0 I sur 2 πr fois dr fois H. Donc يعني donc و r varie, donc le variable الوحيد اللي عندنا في الانتجرال هو r, و r varie de quoi vers quoi? Donc r varie de a vers a plus w, de a vers a plus w. donc من هاد النقطة هذه حتى لهاد النقطة هذه. donc هاد النقطة هذه شحال كتساوي a, وهاد النقطة هذه حتى لهنا شحال كتساوي a plus w. Donc R varie de A vers A plus W. Donc on cherche les constants 0 IH sur 2P. L'intégrale من A plus W ديال 1 sur R dr. Donc l'intégrale ديال 1 sur R شنو هو ln. donc عطينا هي ln ديال A plus de oméga ناقص ln ديال A اللي هي donc le flux de champ magnétique créé par cette fil de cuivre sur cette surface شنو كيساوي 0 IH sur 2Pi fois ln ديال A plus oméga sur A. donc دابا عرفنا كيفاش نحددو le champ magnétique créé par يعني le flux de champ magnétique d'une champ magnétique اللي هو variable. وكذلك عرفنا le flux de champ magnétique le flux de champ magnétique اللي هو uniforme.
نتمنى لكم عجبكم الفيديو وشكرا.